السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعلن وزير الخارجية الكويتي الشيخ أحمد ناصر محمد الصباح الاتفاق على فتح الأجواء والحدود البرية والبحرية. أعلن وزير الخارجية الكويتي الشيخ أحمد ناصر محمد الصباح الاتفاق على فتح الأجواء والحدود البرية والبحرية. أعلن وزير الخارجية الكويتي الشيخ أحمد ناصر محمد الصباح الاتفاق على فتح الأجواء والحدود البرية والبحرية، وذلك بين السعودية وقطر اعتبارا من مساء أمس الاثنين. وذلك بين السعودية وقطر اعتبارا من مساء أمس الاثنين. وذلك بين السعودية وقطر اعتبارا من مساء أمس الاثنين. وأكد الوزير الكويتي أن أمير الكويت أجرى اتصالين هاتفيين مع أمير دولة قطر وولي العهد السعودي. وأكد الوزير الكويتي أن أمير الكويت أجرى اتصالين هاتفيين مع أمير دولة قطر وولي العهد السعودي. وأكد الوزير الكويتي أن أمير الكويت أجرى اتصالين هاتفيين مع أمير دولة قطر وولي العهد السعودي تم خلالهما التأكيد على حرص الجميع على وحدة الصف من خلال توقيع بيان العلا إذانا بفتح صفحة جديدة في العلاقات. تم خلالهما التأكيد على حرص الجميع على وحدة الصف من خلال توقيع بيان العلا إذانا بفتح صفحة جديدة في العلاقات. تم خلالهما التأكيد على حرص الجميع على وحدة الصف من خلال توقيع بيان العلا إذانا بفتح صفحة جديدة في العلاقات. من جانبه قال ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان إن قمة مجلس التعاون الخليجي من جانبه قال ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان إن قمة مجلس التعاون الخليجي من جانبه قال ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان إن قمة مجلس التعاون الخليجي ستكون قمة جامعة للكلمة وموحدة للصف. ستكون قمة جامعة للكلمة وموحدة للصف. ستكون قمة جامعة للكلمة وموحدة للصف، وستترجم تطلعات دول المجلس في لم الشمل والتضامن في مواجهة التحديات التي تشهدها المنطقة. وستترجم تطلعات دول المجلس في لم الشمل والتضامن في مواجهة التحديات التي تشهدها المنطقة. وستترجم تطلعات دول المجلس في لم الشمل والتضامن في مواجهة التحديات التي تشهدها المنطقة. وأضاف ولي العهد السعودي أن سياسة بلاده قائمة على نهج راسخ. وأضاف ولي العهد السعودي أن سياسة بلاده قائمة على نهج راسخ. وأضاف ولي العهد السعودي أن سياسة بلاده قائمة على نهج راسخ قوامه تحقيق المصالح العليا لدول المجلس التعاون الخليجي والدول العربية. قوامه تحقيق المصالح العليا لدول المجلس التعاون الخليجي والدول العربية. قوامه تحقيق المصالح العليا لدول المجلس التعاون الخليجي والدول العربية. أعلن الديوان الأميري القطري أن أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد الثاني سيرأس وفد بلاده للمشاركة في اجتماع الدورة 41. أعلن الديوان الأميري القطري أن أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد الثاني سيرأس وفد بلاده للمشاركة في اجتماع الدورة 41. أعلن الديوان الأميري القطري أن أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد الثاني سيرأس وفد بلاده للمشاركة في اجتماع الدورة 41 للمجلس الأعلى لمجلس التعاون لدول الخليج العربية. للمجلس الأعلى لمجلس التعاون لدول الخليج العربية. للمجلس الأعلى لمجلس التعاون لدول الخليج العربية التي ستعقد اليوم الثلاثاء في محافظة العلا في السعودية. التي ستعقد اليوم الثلاثاء في محافظة العلا في السعودية. التي ستعقد اليوم الثلاثاء في محافظة العلا في السعودية. من جهتها أعلنت وكالة الأنباء العمانية أنه نيابة عن السلطان هيثم بن طارق من جهتها أعلنت وكالة الأنباء العمانية أنه نيابة عن السلطان هيثم بن طارق من جهتها أعلنت وكالة الأنباء العمانية أنه نيابة عن السلطان هيثم بن طارق
فإن نائب رئيس الوزراء لشؤون مجلس الوزراء فهد بن محمود السعيد فإن نائب رئيس الوزراء لشؤون مجلس الوزراء فهد بن محمود السعيد فإن نائب رئيس الوزراء لشؤون مجلس الوزراء فهد بن محمود السعيد سيرأس وفد السلطنة إلى القمة الخليجية في السعودية سيرأس وفد السلطنة إلى القمة الخليجية في السعودية سيرأس وفد السلطنة إلى القمة الخليجية في السعودية. وبدورها قالت وكالة الأنباء البحرينية إنه نيابة عن الملك حمد بن عيسى الخليفة وبدورها قالت وكالة الأنباء البحرينية إنه نيابة عن الملك حمد بن عيسى الخليفة وبدورها قالت وكالة الأنباء البحرينية إنه نيابة عن الملك حمد بن عيسى الخليفة فإن ولي عهد رئيس مجلس الوزراء الأمير سلمان بن حمد الخليفة هو من سيرأس وفد البحرين فإن ولي عهد رئيس مجلس الوزراء الأمير سلمان بن حمد الخليفة هو من سيرأس وفد البحرين فإن ولي عهد رئيس مجلس الوزراء الأمير سلمان بن حمد الخليفة هو من سيرأس وفد البحرين في القمة الخليجية هذا ولم يتأكد حتى الآن حضور الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي للقمة الخليجية على الرغم من توجيه الدعوة رسميا له. هذا ولم يتأكد حتى الآن حضور الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي للقمة الخليجية على الرغم من توجيه الدعوة رسميا له. هذا ولم يتأكد حتى الآن حضور الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي للقمة الخليجية على الرغم من توجيه الدعوة رسميا له. أفادت قناة CNN أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب هو من وجه وزير الدفاع بالوكالة كريستوفر ميلر بالإبقاء على حاملة طائرات نيميتز. أفادت قناة CNN أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب هو من وجه وزير الدفاع بالوكالة كريستوفر ميلر بالإبقاء على حاملة طائرات نيميتز. أفادت قناة CNN أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب هو من وجه وزير الدفاع بالوكالة كريستوفر ميلر بالإبقاء على حاملة طائرات نيميتز في موقعها في منطقة عمليات القيادة الوسطى. وأضافت CNN أن القيادة الوسطى أرادت إبقاء حاملة الطائرات في المنطقة بسبب التهديدات الإيرانية. وأضافت CNN أن القيادة الوسطى أرادت إبقاء حاملة الطائرات في المنطقة بسبب التهديدات الإيرانية. وأضافت CNN أن القيادة الوسطى أرادت إبقاء حاملة الطائرات في المنطقة بسبب التهديدات الإيرانية. حذر مساعد وزير الخارجية الإيراني للشؤون السياسية عباس عراقجي من أن القوات المسلحة الإيرانية جاهزة للرد على أي اعتداء. حذر مساعد وزير الخارجية الإيراني للشؤون السياسية عباس عراقجي من أن القوات المسلحة الإيرانية جاهزة للرد على أي اعتداء. حذر مساعد وزير الخارجية الإيراني للشؤون السياسية عباس عراقجي من أن القوات المسلحة الإيرانية جاهزة للرد على أي اعتداء. كما قال عراقجي إن كل القواعد العسكرية الأمريكية في المنطقة تحت مجهر القوات المسلحة الإيرانية. كما قال عراقجي إن كل القواعد العسكرية الأمريكية في المنطقة تحت مجهر القوات المسلحة الإيرانية. قالت الخارجية الأمريكية إن تخصيب إيران لليورانيوم بنسبة 20% في منشأة فوردو. قالت الخارجية الأمريكية إن تخصيب إيران لليورانيوم بنسبة 20% في منشأة فوردو. قالت الخارجية الأمريكية إن تخصيب إيران لليورانيوم بنسبة 20% في منشأة فوردو هو محاولة ابتزاز جديدة واضحة ومصيرها الفشل. وأوضح متحدث باسم الخارجية الأمريكية في رده على سؤال الجزيرة
وأوضح متحدث باسم الخارجية الأمريكية في رده على سؤال الجزيرة وأوضح متحدث باسم الخارجية الأمريكية في رده على سؤال الجزيرة أن إيران عملت على تطوير برنامجها النووي سرا بما في ذلك عملياتها في منشأة فوردو. أن إيران عملت على تطوير برنامجها النووي سرا بما في ذلك عملياتها في منشأة فوردو. أن إيران عملت على تطوير برنامجها النووي سرا بما في ذلك عملياتها في منشأة فوردو. عهدت المدعية العامة في ولاية جورجيا بفتح تحقيق في مكالمة ترامب مع سكرتير الولاية لتغيير نتيجة الانتخابات الرئاسية. عهدت المدعية العامة في ولاية جورجيا بفتح تحقيق في مكالمة ترامب مع سكرتير الولاية لتغيير نتيجة الانتخابات الرئاسية. عهدت المدعية العامة في ولاية جورجيا بفتح تحقيق في مكالمة ترامب مع سكرتير الولاية لتغيير نتيجة الانتخابات الرئاسية ووصفتها بالمثيرة للقلق وكان موقع واشنطن بوست كشف حصوله على تسجيل مكالمة لرئيس دونالد ترامب يضغط فيها على سكرتير ولاية جورجيا لقلب نتيجة الانتخابات. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إن انتخابات الإعادة في ولاية جورجيا هي أهم انتخابات في تاريخ الولايات المتحدة. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إن انتخابات الإعادة في ولاية جورجيا هي أهم انتخابات في تاريخ الولايات المتحدة، وإن العيون كلها تترقب ما سيتمخض عنها وأضاف في تجمع انتخابي في مدينة دالتون أنه لا مجال للقول إن الجمهوريين خسروا ولاية جورجيا. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء بحول الله.